علاش ما تجيش لدبي تضرب فيها كليب مقود؟ لا. إيه، وينو ال passeport؟ انا ما عندكش passeport؟ والله نحوالي passeport. لا normal، عاود récupérer avocat، récupérer عادي. مازال حتى نشارع، مازلت ما شارعتش، ورا الشرع ان شاء الله. يا خاوتنا الداك تاعنا كيفاش دوكا جان تاعنا. كيفاش sinon والله نجي نطل، قسما بالله نجي انا نفسي. والله مليح، انا pour les studios. تونس، عندك دبي وعندك تونس، هذوما لازمني même كونتاكتوني 10 كايس في الاخرى، وش اسمها، مش في قطر، في الاخرى اللي جا غنى فيها علاء بعد إيه، هو شافوا لي ال contact. في قطر، في قطر. في علاء. قطر هذيك الدوحة ولا اه. وين؟ ما نعرف شو اسمها البلاصه، المهم. والله خسارة يا اخو هذه تاع ال passeport، شغلك تخسر في دراهم هكا، على بالك. وقت وقت. ايه، normalement l'avocat يقول بلي artiste هكا شغلك تخسر بزاف les projets. Exactement. هي normalement parce que إيه، باين ما عندي وين راح نروح، ما عندي وين راح نهرب، نخدم برك، نروح لتونس نخدم مع روحي، نروح لدبي نخدم مع روحي ونعاود نرجع، ما عندي وين راح نهرب. على جال الغنية الدار؟ لا، على الغناية تاع ضرب الضربة. شغلك رقابه قضائية هكا. Non، مشني تحت الراس، c'est bon، الرقابة 3 شهور الأولين. كنت تروح تسيني؟ كل ربعة يا. نجم تقول لك شغل l'interdiction de quitter mais territoire. دركا ما عنديش الحق نخرج من الجزائر، نديبلاسي الولايات normal، tranquille. Normalement. تعدي هي période وتعدي، الصبر برك، ان شاء الله كي اليوم اخويا تعدي وانت هيك كيفاه. والله غير لو كان هذا تريكو تاع السد ولا تريكو تاع قطر؟ تاع السد، عطاو لي صاحبي يلعب volley، شاف. Non. او غنى مع Artiste à chaque fois تجيب. دوك كاش البوم، كاش غنى جديد كذا؟ ان شاء الله. لا، الموسيقى كاينه، كتيبة كاينه، mais juste الصيف انا ديما ما تنفحليش على الموسيقى في الصيف، ديما نطيح درجه سخانه، ما نحملش، انا تاع شتاء من الاخر، انا تاع برد ونو. ايه، ما تكوميرسياليزيش بزاف دوك، mais غلطه. والله قبيلة قاعدين نحكيو فيها، شوف عندي كعبه انا والعبود ضربت ترند هنا في التيك توك، refrain تاعها وصيف هكا وشت بريزيل ودنيا وما هبطناهاش، وقد يقول لي العبود راه عطيناها صيفه فضت وما بس normal عادي. لازم من داك شوية commercial. الداك وقتاش نشوفوا الداك يغني على الداك؟ وقتاش نشوفوا الداك يغني على الحب مدامتي؟ الداك وقتاش نشوفوا الداك يغني على الحب مدامتي؟ غنيت اخويا، لا عادي جدا، غنيت في الالبوم تاع حرامي ديوليكس غنيت، وغنيت في الالبوم تاع وناها من وراها وسي. واسمها؟ Hood Love، وكاينه ويناها وسي Hood Love وما نعرف واحدة اخرى. Hood Love، يوم يقولوا لي Hood Love. ما عنديش. اسمع، قبيلة كنا نحكيو فيها، انا في الضربة تاع 2020 هذيك كي غنيت Hood Love، ناس ياسر في الجزائر تنحت لها العقدة تاع انهم يغنيو، قال لك يا سيبي كيفاه داك وغنى يا نغني يا مانيطا، مانيطا تاعنا ملاحة. مانيطا وسي في الالبوم تاع تصيلي، فاهم، عادي جدا. تاع داك راك remarqué بلي راك جايب culture، راك دير culture تاع الخارج، هما اللي يطلقوا هكا البوم ويرميوه في les plateformes. على بعضنا، par exemple انت ما تسمعش rap français؟ ماشي بزاف، ماشي بزاف. انا par exemple نسمع rap français ونسمع rap américain، فاهم، بصح rap français اكثر، automatiquement تلقى الرفيه تاعي فاهم تشبه لل rap français شوية، parce que هذاك هو العبد واش قاعد يسمع. انت العكس، انت ما تسمعش rap français، تسمع بالك حوايج واحدة اخرى. لا لا، بصح في الطريقة كيفاش انا نطلق، زعما انا غنيت 20 غنية عندي واجدة. لا لا، بصح في الطريقة كيفاش انا نطلق، زعما انا غنيت 20 غنية عندي واجدة، اي واجدة. داك انت تطلقهم direct وتدبروا راسكم، ما يقودوا هاوليك وسمعوا. Non. انا كيفاش ندير؟ مش انا نبدا نخير في الحبات، وحده ندير لها كليب، وحده نزيد على 4 ايام نطلقها. كاينه منها، كاينه منها، هو. En fait فوبيا هو، اسمع لي دقيقه، الحمد الحمد، دقيقة برك. شفتي يا فوبيا دا كيفاه، شتي les rappeurs تاع بكري يا اخي، كانوا كيما نقولوا هنا كانوا يحبوا الموسيقى، يسربيو في الموسيقى برك على جال الناس اللي يسمعوها، وما كانش موراها خدمة كيما درك يشوفوا فيها خدمه، درك business direct. فوبيا كنت ترجع انت في ال carrière تاعك، début carrière تاعك، ما كانتش business direct، ما كانتش كتجي رايح للاستوديو يقول لك ربي يعينك. باينة ديك، اي واحد يبدا ال départ تاعو تبدا شغل غرام ومن بعد دركا من الاخر، دركا شوف، دركا في les rappeurs هذوما المعروفين الكل في الجزائر وقاعدين يقيسوا في صوارد. اي واحد ماذا به يكون عنده les ressources ياسر، مش غير يدخل من Spotify ومن اليوتيوب، parce que علاه عنده 10 سنين 20 سنه، لازم يلم، لازم ينفيستي باك يحبس الموسيقى دي. عنده خدمه، عنده حوانت، عنده كذا. الناس ما تشوفهاش كيما فاهم. دراهم في les showcases، دراهم في الحفلات. شوف، هذه هذوك ال point هذا نحكيو فيه في الجزائر. يا هل ترى عندنا culture ولا كاينه industrie ولا كاينه دولة اللي تسيب لك شغل كيما نقولوا les showcases؟ لقطات هذه ما كانش. ما عندنا عفسه. تشوف في تونس، قلت فيروس، فهمت كيفاش جاني في مخي فيروس. معليش معليش. Non، سامحني، كي تشوف في تونس par exemple سنفارا ولا سمارا ولا اي هذا، يا ربي يبارك، ببرابيوس الاخر. على بالي، انا الناس هذه وصلت niveau واحد اخر. انا تلاقيت بهم، اسمح لي داك، اسمح.